السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناة ديالي. فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى هذا الفيديو نلقاكم بصحة جيدة يا رب. كما كتشوفوا معايا البنات، عندي واحد الطويجين ديال الحوت، طويجين بسيط، غديوه ديالنا شاركتها معكم. نتمنى البنات نال الاعجاب ديالكم. طاجين بالخضر والحوت كما كتشوفوا معايا. ندوزو لطريقه التحضير على بركة الله. عندي واحد الطويجين صغير كما كتشوفوا معايا البنات، كنضيف شوية الزيت في داك الطاجين ديالي كما كيبان لكم. القياس اللي طيب لينا الطاجين حوالي واحد 5 المعالق كبارات. وكما كتشوفوا عندي الثومه مسحوقه، عندي الربيع سحقت واحد حسب واحد 2 معالق. كنضيف فيه واحد 3 معالق ديال الزيت كما كتشوفوا معايا. باش كتضيفي ديك التوابل البنات ديال الحوت راه معروفة. كنضيف واحد حسب واحد المعلقة صغيرة ديال الملح، كنعبر الملح باليد ديالك، عارفه الملح ما تقدرش تقيسيها بالمعلقه باش ما تجيكش مالحة بزاف البنات. وتنضيف واحد المعلقة ديال السكينجبير ومعلقة ديال الابزار، واحد المعلقة ديال الخرقوم معرق، معلقه صغيرة ما عمراش كما كتشوفوا معايا. ايوا ها نتوما معايا البنات تنطيبوا الطويجين تيجي رائع ديال الحوت. نبدلو شوية على اللحم، وكنضيف واحد المعلقة ديال البابريكا او التحميره، وتنضيف واحد شوية ديال الزعفران على حسب اللون، كل واحد البيت تحت فيها بالخرقوم معرق بركة كما كتشوفوا معايا. والتوابل كما كتشوفوا معايا كنرافقوا بواحد الخضار كما كتشوفوا معايا البنات. بصيله قطعتها طريفات على هذا الشكل هذا، دواور شرائح رقيقه رقاقه باش طيب معانا. وضفت البطاطا حتى هي قطعتها على نفس هكا دوائر، والفلفله دوائر. وانتم معايا البنات حتى نعمرها الطويجين بالخضار كامل. كنضيف البطاطا، كنضيف واحد حوالي واحد حامضه النص ديالها، كنعصرو مزيان فوق هذيك العطريه اللي درت. كما كتشوفوا معايا الحوت كيبغي الحامض مع عفوا شوية خليته للتزيين، والنص كما كتشوفوا معايا عصرته. وكنضيف واحد 2 البطاطات درت لهم هكا على هذا الشكل هذا، درتهم شرائح على هذا الشكل. وانتم تكتفي بالخضار اللي عندكم. انا هادشي اللي عندي في الدار اكتفيت به، فليفله حمراء، واحد 2 بطاطات، وجوج خيزوات عفوا 2 بصلات كبارات درتهم على هذاك الشكل هكا دواور. وتنضيف هاد الفلفله البنات هكا في الطويجين كنستفها على هذا الشكل. وكما كتشوفوا معايا البنات هاد الطويجين ديال الخضار تيجي رائع بالحوت. ونبدلو شوية على المال على اللحم. هادشي اللي عندي متواجد عندي، شاركت معكم هاد الغديوه البسيطة ديالنا. نتمنى البنات نال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش بواحد التعليق بواحد j'aime، امرا ليس فضلا وليس امرا عفوا. كما كتشوفوا معايا كنضيف واحد حسابيت واحد 2 مطيشات قطعتهم حتى هما شرائح، كنضيفهم من الفوق وما كنضيف عليهم الحوت. خليت كتافيت بهذا القدر هذا كما كتشوفوا معايا البنات. هاد الطويجين جا رائع البنات، بالك عرفتي الحوت مع تيتواتى مع الخضرة. نبدلو شوية وكنضيف دوك الحوت، قطعتهم واحد 3 حوتات قطعتهم على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. قطعتهم ما خليتهمش طوالي باش يجوني في الطاجين، قطعتهم على قسمتهم على 2 باش ملي نجي نديرهم البنات ما يجونيش طوالات في الطاجين. نحاول ندير لهم داك التوابل كاملة كنعطرهم مزيان. وانتم معايا البنات حتى نقادو الريغلو الطويجين ديالنا. كما كتشوفوا معايا كنضيف داك الحوت، تنستفو داك الطاجين، كنديرو من الفوق ديك الخضار اللي درت، وداك التوابل اللي تتبقى ليا تا هي كنضيفها على الخضرة. انا كما كتشوفوا معايا كثرت شوية ديال التوابل وكنزيدها من فوق الخضرة حتى بعد ما نشرمل داك الحوت. داكشي اللي بقى لي كما كتشوفوا معايا كنصبو في ديك الطويجين ديالي. وهانتوما معايا البنات نديرو فوق البوطه يطيب ونعاودو نتلاقاو. هو البنات بعد ما استفت هذيك الخضرة كاملة على هذا الشكل هذا، وهو البنات كما كتشوفوا الطويجين ديالي كيطبخ هكا على البوطه. عريتو معاكم شاركوا معاكم هكا البنات. تنخليه حتى تتباني ديك التغميره، ما تبقاش هاد البلول كما كيبان لكم تتشرب داك البلول اللي داك المرق اللي شربنا. وانتم معايا البنات كما كتشوفوا معايا البنات، ها هو الطويجين ديالنا وجد وزين. درنا فيه واحد حامضه هكا على هذا الشكل هذا، فايت راك عارف الحامض كيتواتى مع الحوت. والطويجين جا رائع وجا غزاله البنات على هذا الشكل هذا كما كيبان لكم. طويجين بسيط ديال بنات الشعب، غديوه ديالنا شاركناه معكم، ورافقنا بواحد الشليضه ديال الروز. ومطيشه والفلفله. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش بواحد التعليق وواحد j'aime، وتنشكر البنات اللي تيدعموني في القناة وكيخليو لي تعليق، وتبارك الله عليكم. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا على التعليقات الزوينين ديالكم والدعم ديالكم ليا، وتبارك الله عليكم.